أهلا وسهلا فيكم ببرنامج The Straight Up Startup. موضوع حلقتنا لليوم هي الاستراتيجية الوطنية للتحول الرقمي والخطة التنفيذية. رح يحكي لنا أكثر عن هذا الموضوع ضيفنا واللي هو بغنى عن التعريف. ضيفنا هو من أهم الرواد وصانعي القرار في قطاع التكنولوجيا والاتصالات في الأردن. شغل ضيفنا عدة مناصب إدارية، منها المدير العام لشركة أرامكس في باكستان، وبعدها شغل منصب المدير التنفيذي لبوستا بلس، والتي هي شركة لوجستيات وتوريد. بعدها انضم لشركة زين في السودان كالمدير المالي، وبعد مثابرته تم ترقيته لمدير عام شركة زين في الأردن. وحالياً بيشغل ضيفنا منصب وزير الاقتصاد الرقمي والريادة. وضيفنا هو معالي أحمد هناندي. أهلا وسهلا فيك معاليك. أهلا فيك رجائي. كيف حالك؟ الله يطول عمرك حبيبي. سلمك. معاليك، هلا بدي أبلش معك عن حياتك المهنية. احكي لنا أكتر عنها وكيف بلشت. يعني أنت حكيت جزء كبير منها. أنا بديت أمين صندوق بال94 أوكي. مع شركة أرامكس، وبعدين تدرجت بوظيفتي بشركة أرامكس بالقطاع المالي، وقررت أنتقل للبزنس مانجمنت وصرت مدير سريلانكا ومنها مدير باكستان. وبعدين يعني خلص البيت اللي تربيت فيه وكبرت فيه قررت أشوف إذا بقدر أعيش براته، فانتقلت لشركة بوستا بلس بالكويت ومنها لزين، وهلأ مع الحكومة. مع الحكومة 100%. طب معليك، اشرح لنا أكتر عن تحديات التغيير اللي واجهتها عند انتقالك من القطاع الخاص للقطاع العام. يعني أنت هلأ كنت يعني طول عمرك بشركات خاصة مثل زين، أرامكس، بوستا بلس، وهلأ لا قطاع عام. كان في أي تحديات بالتغيير هذا؟ هلا يعني هذا السؤال صراحة عم بنسأله كتير. ولكن في كل مكان أنت بتكون موجود فيه وعندك تحديات، تختلف التحديات بأنواعها وأشكالها، ولكن هي تحديات بالنهاية مطلوب منك أنك أنت تتجاوزها أو تتغلب عليها أو تتعامل معها. تحديات القطاع العام مع القطاع الخاص مختلفة، ولكن يمكن الفرق الوحيد هو القطاع العام الإجراءات فيه طويلة، عملية اتخاذ القرار بتاخد وقت أطول، معقدة عملية اتخاذ القرار، بتحكمها بطبيعة أنه أنت عم تتعامل مع القطاع العام مش مع القطاع الخاص، بتحكمها كثير من الأنظمة والتعليمات والإجراءات اللي مطلوب منك تتبعها بهذا الخصوص. وبالنهاية كمان أنت مرتبط بعملك بقطاعات أخرى، فبالتالي بتتعدد الستيك هولدرز، صاروا أكثر من جهة، وأنت مرتبط بشغلك أنت وياهم، وبيعتمد قرارك على قرارهم، ولكن بالقطاع الخاص هو قرارك أنت كمؤسسة. لما بنقارنهم ببعض يعني صعب أقارن صراحة. يعني هون طبيعة عمل مختلفة عن المكان اللي أنا كنت فيه، وانتقلنا من قطاع خاص لقطاع المفروض أنه ممكن للقطاع الخاص. صح. وهذا بيساعدني صراحة بالمكان اللي أنا موجود فيه، لأنه لما تكون فاهم القطاع الخاص وفاهم عملية اتخاذ القرار بالقطاع الخاص وفاهم كيف القطاع الخاص بينظر للأمور، وكنت أشوف الحكومة من الجهة الثانية. اليوم أنا صرت بالحكومة، فلازم ما نغير مبادئنا ولا معتقداتنا ولا الطريقة اللي كنا نفكر فيها. يعني هذا كمان بشكل بالنسبة لي يمكن أنا بسهل لإلي الموضوع، مش زي شخص موجود في القطاع العام وخبرته كلها في القطاع العام. أكيد. يعني طريقة التفكير بتكون مختلفة، طريقة التواصل مع الناس بتكون مختلفة. بس بنفس الوقت اليوم كنت عم تتعامل مع زي ما بيقولوا مؤشرات أداء وشغل مرتبط بمؤشرات أداء، وهلأ عم تشتغل بمؤشرات أداء مختلفة تماما. التحدي الأكبر أنا بالنسبة لي اليوم إنه إحنا عم نخدم وطن بكامله، عم نخدم الشعب كله، عم نبني قدرات موظفين قطاع عام. فهاي بتحط علينا مسؤولية كبيرة. يعني الفكرة من الموضوع إنه بالقطاع الخاص بتنجح بتفشل أنت بس موجود بإطار مؤسسة واحدة. اليوم صح. أنت شغلك بيأثر على مؤسسات كثيرة بالقطاع الخاص وبالقطاع العام، وبنفس الوقت أنت عم بتأدي مسؤولية وطنية
مهمة ومؤثرة إذا انعملت صح، ومزعجة إذا ما انشغلت بالطريقة الصحيحة واللي بالطريقة المطلوبة، لأنه أنت عم بتدير توقعات مجموعة كبيرة وفئة كبيرة من المواطنين بالأردن. أكيد. كان سهل هذا التغيير معليك؟ يعني أنا بطبيعتي غيرت كثير أماكن وغيرت كثير بلاد واشتغلت مع فرق متعددة بكتير محلات. فبالنسبة لي يعني التغيير شيء كان يعني هو الاشي الثابت الوحيد بحياتي. يعني كل كم سنة بغير إما وظيفتي أو مكاني أو اتجاهاتي. يعني زين كانت أصعب بالنسبة لي من هذا التغيير، لأنه أنا لما جيت على زين أول شيء كان عمري 38 سنة. كانت خبرتي بالاتصالات 3 شهور. وجيت فجأة صرت مدير شركة اتصالات. فكان هداك بالنسبة لي التحدي الأكبر، لأنه أنا بدي أدير قطاع ما بعرف فيه ولا إشي. حلو. وخبرتي فيه قصيرة. وحتى المصطلحات اللي كانوا يستخدموها ما كنت أفهمها أول ما استلمت. فهداك شعرت بالخوف، بس لأنه أنا في مكان يعني بصراحة يعني عليك. حسيت أنه تحدي يمكن أفشل فيه، فكان أول مرة بخاف إني أفشل يعني. ولكن كان في فريق قوي واليوم إذا أنت بتحصل أو بتكسب ثقة الناس اللي حواليك والفريق اللي بيشتغل معك بيضمنوا نجاحك، وهذا اللي صار معي بزين. فالفريق كان قوي جدا، كانت العلاقة مع الفريق ممتازة، كانت الثقة عالية. وزي ما بيقولوا دايما إذا بتشتغل من قلبك مساحة الفشل بتصغر. طول ما قلبك بالشغل اللي أنت عم تعملها، وطول ما أنت مستمتع بالشغل اللي أنت عم تعملها، فرص الفشل بتقل تدريجيا. ومش الحال هون في خوف، ولكن الخوف زي ما قلت لك يعني لأنه المسؤولية أصبحت مسؤولية وطنية، هاي مش وظيفة، يعني هاي مسؤولية. الشغل العمل العام لشخص مثلي أنا يعني بعتبرها مسؤولية وتحملتها، وبتمنى أني أكون قدها، وبتمنى أنه أنا أقدر أقدم للمكان اللي أنا فيه ما يستحقه. أكيد. لا ما عليك. حلو حكيك. وهلا بنقولني على السؤال الثاني اللي هو يعني كونك حاليا يعني صانع قرار على مستوى محلي في بيئة الأعمال والتكنولوجيا. ورجوعا لموضوع الحلقة، حابب نشرح الاستراتيجية الوطنية للتحول الرقمي والخطة التنفيذية بشكل عام عشان الناس تعرف عنها. اللي هي الخطة نزلت ل4 سنين، فأنا حابب نحكي عنها عامة إيش هي، وأنتوا كوزارة أصدرتوها، وبعدين بنفوت بأكتر بتفاصيل أكتر من نقطة فيها. هلا الاستراتيجية هي الطريق اللي إحنا رح نمشي فيه، واللي منحدد من خلاله توجهاتنا للسنوات القادمة. رؤيتنا من أنه إحنا نخلق بيئة محفزة للنمو الاقتصادي، داعمة لريادة الأعمال، وتسهل حياة المواطنين اليومية، إلى تحديد أهدافنا الاستراتيجية اللي إحنا بدنا نحققها من خلال هاي الرؤية، اللي بتتمثل بالمواطن ورضا المواطن بالدرجة الأولى، والنمو الاقتصادي، محاربة الفساد، الأردن ومكانة الأردن فيما يخص التحول الرقمي والاقتصاد الرقمي في المنطقة وفي العالم، إلى جانب طبعا توفير الوظائف والمساعدة في توفير الوظائف للشباب الأردني من خلال عمليات التحول الرقمي، من خلال مشاريع الوزارة اللي موجودة وبرامج الوزارة اللي موجودة، إلى جانب أنه إحنا بنحدد المعايير اللي إحنا بنعتمدها في تحديد أولوياتنا بما يخص الخدمات، بما يخص البنية التحتية، بما يخص البيانات ومعالجة البيانات، والقدرة على الاستفادة من البيانات، إلى جانب تبسيط الإجراءات والعمل التكاملي مع كافة مؤسسات الدولة بكيف نقدر نبسط هذه الإجراءات. وبننتقل ما بعدها إلى الخطة التنفيذية، وهذه الأهم. يعني الاستراتيجية اليوم إذا بتروح على جوجل وبتحط الاستراتيجية الحكومية للتحول الرقمي بيطلع لك 50 استراتيجية. صح. فالاستراتيجية صح. هي بس كيف أنت بتحدد أهدافك وأولوياتك. الأهم من الاستراتيجية أنه يكون في عندك خطة تنفيذية صح. مدروسة، في لها جدول زمني، وتتابع تنفيذ هذه الخطة
وهذا الجدول الزمني، وبنفس الوقت تحمي هذه الخطة التنفيذية من التغيير. هذه خطة ما بتستجيب لمتطلبات فردية أو شخصية، وما بتستجيب ل اهتمامات فردية أو شخصية. هذه خطة موضوعة بناء على استراتيجية واضحة، في إلها معايير واضحة، وفي إلها أهداف واضحة، وفي إلها رؤية واضحة. ومن هيك إحنا شكلنا اللجنة الوطنية للتحول الرقمي، اللي أعضائها كلهم من القطاع الخاص، أغلبهم من القطاع الخاص. وهذه اللجنة، قلنا هذه اللجنة من ضمن مسؤولياتها إنها تحمي هذه الخطة التنفيذية وهذه الاستراتيجية من التغيير مع تغير الحكومة. يضمنوا إنه هذه الاستراتيجية وهذه الخطة التنفيذية تكون عابرة للحكومات. أوكي، حلو. مش ما نضل إحنا نغير توجهاتنا بما يخص التحول الرقمي، بما يخص رقمنة الخدمات. العالم عم بيمشي بسرعة، صح، والبقاء للأسرع مش صح. للأقوى. فالوقت مش بصالحنا، وإحنا في سباق مع الزمن. والسؤال نسألته كمان إنه إحنا مش متأخرين عن العالم، ولكن العالم ماشي أسرع منا. فإحنا مش متأخرين بالنهج ولا بالفكر ولا بالفهم لمتطلبات عملية التحول الرقمي. والفرق اللي موجودة فاهمة إيش مطلوب منها، وعارفين إحنا الجهة اللي إحنا بدنا نوصلها. ولكن السرعة بالتنفيذ عم بتخلينا نبين إنه إحنا عم نتأخر عن البقية. إلى جانب المواطن اليوم ما بيهمه أنت شو بتستثمر بالبنية التحتية، ما بيهمه أنت شو النظام اللي أنت مشغله داخل الوزارة وعم تشتغل عليه، ما بيهمه شو الاستراكشر تبع قواعد البيانات اللي موجودة عندك، ما بيهمه شو عندك موارد وكيف أنت مستغل هاي الموارد. صح. مواطن بيهمه أنه يحصل على الخدمة. ففعليا اللي بيقيم الخدمات أو بيقيمنا إحنا وطبيعة شغلنا هو رضا المواطن عن الخدمات المقدمة له. صح. فاليوم يعني اللي عم نحاول نتبعه من خلال هاي الاستراتيجية، نركز على المواطن بالدرجة الأولى، ونركز على تقديم الخدمة للمواطن كمان بالدرجة الأولى، وننوع هاي الخدمات اللي موجودة للمواطن. الاستراتيجية إحنا لطبيعة شغلنا اليوم أو اللي موجود حاليا، إحنا في عنا مركزية بالخدمات، بمعنى أنه كل مؤسسة بتقدم خدماتها الخاصة. صح. وتمتلك قواعد بياناتها، وتمتلك قواعد مراجعينها، وتحدد إجراءاتها. في عنا لا مركزية بمنصات الخدمة، بمعنى أنه كل مؤسسة بتقدم خدمات للمواطن عندها منصة خدمة خاصة فيها، وتتفاوت درجة جودة تقديم هاي الخدمات وتجربة المواطنين مع هذه المنصات. صح. إلى جانب عنا إجراءات معقدة، فيبدو أنه اللي وضع الإجراءات عبر السنوات، وهذا الطبيعة الحكومية، يعني هذه طبيعة المسؤولين القطاع العام، أنه بيعقدوا الإجراءات ليحافظوا على سيطرتهم وتحكمهم بالعملية نفسها. صح. فكل ما عقدت الإجراء كل ما أصبح لك السلطة الأعلى بإدارة العملية. 100. وهذا تفكير خاطئ صراحة. صح. اليوم إحنا عم نفكر العكس تماما عن كل شيء موجود. إحنا عم نعمل لا مركزية بالخدمات، عم نعمل مركزية بمنصات تقديم الخدمة، بمعنى أنه المواطن بيحصل على الخدمات كلها من منصة واحدة بغض النظر عن المؤسسة، وتبسيط الإجراءات. تسألني أي فيهم التحدي الأكبر، بقول لك التكنولوجيا شيء سخيف أمام تحدي تبسيط الإجراءات. صح. يعني التكنولوجيا اليوم، يعني التكنولوجيا تطورت اليوم وموجودة، يعني صح. مش عم نخترع ذرة، يعني احنا مش عم نبني تكنولوجيا جديدة، احنا عم نستخدم تكنولوجيا ممارسات الأفضل اللي موجودة بالعالم. يعني عم نحاول نستفيد من التكنولوجيا اللي استخدموها كثير دول حول العالم بتقديم خدماتهم لمواطنينهم. التحدي الأكبر إنه كيف تبسط الإجراءات بحيث إنه التكنولوجيا تقدر تقدم هاي الخدمة. صحيح. صح. وهذا الأهم 100%، عشان هيك يعني كيف التكنولوجيا رح تدخل وحتكون كمسهل ومسرع لتبسيط الخدمة. أكيد طبعا 100%. وهاي اللجنة هم المسؤولين عن التنفيذ، صح؟ من نحكي اللجنة مسؤولين عن الحفاظ على الاستراتيجية، يحافظوا على الاستراتيجية ويحموها، ويتابعوا التنفيذ.
الوزارة مسؤولة عن التنفيذ، الفريق الموجود بالوزارة هو المسؤول عن تنفيذ الخطة التنفيذية لل4 سنوات القادمة. اللجنة بتتابع الأداء وعندهم الحق بأنهم يصدروا تقاريرهم ويوجهوا إذا في تقصير بالوصول للهدف المطلوب. حلو معليك. اوكي معليك، هلا انا راح اروح على السؤال الثاني على الممكنات الاستراتيجيه. هلا في عندنا 8 ممكنات اللي هي بندرجوا بدايه من البنيه التحتيه الرقميه الى اداره الموارد الحكوميه. احكي لنا اكثر عن التناغم فيما بينهم وكيف راح يكون هدول الممكنات اساس ثابت الاستراتيجيه ل4 سنوات. الممكنات الاستراتيجية هدول اللي هم المحاور الأساسية اللي احنا راح نعتمد عليها بعملية التحول الرقمي. صح. يعني إذا بدنا ناخذ على سبيل المثال مثلا البيانات، إذا بدنا نيجي نطلع على البيانات، صح، قد ايه احنا بنقدر نستفيد اليوم من البيانات إذا تم تصنيفها بشكل أفضل، إذا تم وضعها بقواعد بيانات مرتبة بأسلوب أبسط، ونزيد درجة ونعمل الترابط ما بين هاي قواعد البيانات، ونزيد الاستفادة من قواعد البيانات. يعني اليوم بدك تقول أنا بدي أستخدم تقنيات الذكاء الاصطناعي. طب أنت إذا ما عندك قواعد بيانات، الذكاء الاصطناعي هيعتمد على إيش؟ صح. فبدك ترتب قواعد البيانات اللي موجودة عندك. أنا كمواطن بدي أشوف حالي 360 درجة. كيف بدي أشوف حالي 360 درجة إذا قواعد البيانات مبعترة بكل مكان؟ صح. فإذا أنا ما جمعت هاي البيانات في مكان واحد بحيث أنه المواطن يقدر يشوف نفسه 360 درجة، وبنفس الوقت كيف بدي أخذ قرار إذا أنا ما عندي بيانات؟ صح. إذا أنا ما عندي درجة وصول للبيانات، كيف بدي أحفز الإبداع والابتكار والريادة إذا ما عندي درجة وصول للبيانات؟ وبنفس الوقت هذه البيانات بدها تكون متاحة للناس اللي بدهم يعملوا بحث علمي، للناس اللي بدهم يعملوا مشاريع ريادية، للناس اللي بدهم يتخذوا قرار، للمسؤولين، إلى جانب طبعا تقنيات الاستخدام كل التقنيات الحديثة اللي من شأنها أنها تمكن عملية اتخاذ القرار. هذا إذا بنحكي بس عن البيانات. صحيح. إذا بنحكي عن المدفوعات الرقمية على سبيل المثال، المدفوعات الرقمية إحنا لابد من الانتقال للاقتصاد الغير قائم على الكاش، على السيولة. فعم نطلع على قنوات الدفع الإلكتروني، لأنه قنوات الدفع الإلكتروني بتساعد بعملية تحفيز التجارة الإلكترونية وتحفيز المشاريع الريادية وتحفيز المكافحة الفساد ومحاربة الفساد وحماية إيرادات الدولة من إنها تضيع. فكل ممكن من هاي الممكنات في له دور بيلعبه، وبالآخر كلهم بيكملوا بعضهم. صح. كلهم بيخدموا غرض واحد، وهو إنه إحنا نحقق الأهداف الاستراتيجية ونحقق مؤشرات الأداء اللي إحنا وضعناها من خلال الاستراتيجية 100%. وهي هيك بصير التناغم بيناتهم يعني. أكيد 100%. والفرق مقسمة على هذا الأساس. هيك يعني فرق الوزارة كل فريق مسؤول عن توجه معين. يعني بنية تحتية رقمية، في عنا فريق مسؤول عن البنية التحتية الرقمية. في عنا فريق مسؤول عن الخدمات للمواطن فقط. في عنا فريق مسؤول عن السياسات، بدك بيئة تشريعية ناظمة لعملية التحول الرقمي. صح. وزي ما حكينا الإجراءات، تبسيط الإجراءات والبيئة التشريعية والتعليمات الناظمة للتحول الرقمي تحدي أكبر من التكنولوجيا نفسها. صح. فوضعنا الهيكل التنظيمي للوزارة ليخدم التكامل في كل الأولويات. يعني كل فريق عنده أولوية هو مختص فيها، وكل فريق فاهم تماما وواعي تماما شو الأهداف الاستراتيجية الموجودة، شو مؤشرات الأداء اللي راح يتم قياس شغلنا بناء على هذه المؤشرات، وشو الممكنات اللي احنا وضعناها كأولوية
لتساعدنا في عملية التحول الرقمي. أكيد، وهم ماشيين أكيد على هاي الخطة. بس أكيد. هل هم حيضلوا على نفس على نفس الفريق وعلى نفس الممكنة أو الممكنات لمدة 4 سنوات يوصلوا للهدف الاستراتيجية؟ هلا ولا حيصير في ترابط وشفت؟ راح يضلوا أو ما راح يضلوا؟ هذا سؤال مهم. إحنا البست براكتس بالعالم أو الممارسات الأفضل بالعالم بما يخص إدارة التحول الرقمي هو في عزلها عن الجسم الحكومي. وأن تكون وحدة مستقلة بحد ذاتها، وتأخذ استقلالها المالي والإداري، وتأخذ ممكناتها أو كل تأخذ القدرة على اتخاذ القرارات بشكل أسرع، القدرة على وجود نظام وقانون يحمي عملها وبما يخدم أهدافها. فممكن جدا يكون في توجه باتجاه الوزارة مش قطاع تنفيذي. الوزارات هي ممكن، هي واضع للسياسات، واضع للاستراتيجيات، متابع الحكومة، متابع لتنفيذ هذه الاستراتيجيات والسياسات. صح. ولكن الوزارة مش قسم الاي تي للحكومة، فالوزارة مش جهاز تنفيذي لهذا الموضوع. استمرار وجودها داخل الوزارة بتضلها شوي أضعف من إنها تنتقل لتكون وحدة مستقلة تدار بعقلية مختلفة، وبقانون مختلف وبنظام مختلف وبتعليمات مختلفة. في هذا النوع من التفكير، في هذا النوع من التوجه. اللجنة كان عندها هذا النوع من التوصية. يعني على الأغلب إنه إحنا راح نروح بهذا الاتجاه. هل حتكون جزء، هل حتكون وحدة مستقلة داخل الوزارة؟ هل حتكون وحدة مستقلة بحد ذاتها؟ هل حتكون وحدة مستقلة تحت مظلة هيئة تنظيم قطاع الاتصالات؟ هلا كل دولة عندها طريقة مختلفة بالتعامل مع هذا الموضوع. صح. يعني إذا بنطلع على الدول اللي حوالينا، في دول هي جزء من هيئة تنظيم قطاع الاتصالات، في دول أخرى هي وحدة مستقلة ولكن داخل الوزارة. في دول ثانية هي وحدة مستقلة بحد ذاتها وهيئة مستقلة بحد ذاتها. فالتجارب الدول حول العالم ودول المنطقة من مكان إلى آخر هي تجارب مختلفة. إحنا عم ندرس أفضل توجه بالنسبة لنا، ورح نختار أفضل توجه نمشي فيه. ولكن مشان هذا الحكي يصير، هذا يعني مش اليوم، مش بكرة ولا بعد بكرة، لأنه هاي فيها تغيير بقوانين، فيها تغيير بأنظمة، فيها تغيير بتعليمات 100%. وهل بنلاقي معليك إنه يعني تطبيق الاستراتيجية وعملها ودخول الممكنات فيها، هل حيخدم أكتر، خلينا نحكي، القطاع الحكومي والقطاع الخاص، ولا حيخدم يعني المواطن أكتر؟ يعني كيف يعني كيف عملية الخدمة حتصفي لهدول المستخدمين؟ يعني بالآخر الحكومة هي مستخدمة، الجهات الحكومية الثانية والشركات والقطاع الخاص والأفراد على هذا المستوى. فكيف التناغم ما بين هدول الثلاثة بتوصيل الاستراتيجية؟ هي كلها هدفها الرئيسي تخدم المواطن. والمواطن بتعريفه هو الفرد الأردني أو المقيم أو المؤسسة. سواء كانت هذه المؤسسة مؤسسة قطاع خاص أو مؤسسة قطاع عام، سواء كان الفرد موظف قطاع خاص أو موظف قطاع عام، وسواء كان المقيم عامل أو مقيم. أوكي. فبالتالي هي بتخدم المستفيد النهائي من عملية التحول الرقمي. احنا بنحكي بس عن عملية التحول الرقمي. بالضبط. فالخدمات بيستفيد منها متلقي الخدمة وهو المواطن بكل التعريف اللي أنا حكيت لك إياه. صح. هلأ بيستفيد منها الاقتصاد الوطني من جهة تانية، بيستفيد منها الشباب والقطاع الريادي بشكل خاص، بيستفيد منها خزينة الدولة بتحفيز النمو الاقتصادي ومحاربة الفساد والإدارة المثلى للموارد الحكومية. هذا
فبالنهاية كل الأطراف وكل الستيك هولدرز نعم. مش عارف إيش نسميهم بالعربي، بس هم كل الستيك هولدرز راح يكونوا مستفيدين من هذا الموضوع. أصحاب المصلحة. بالضبط. فالكل عنده مصلحة مباشرة أو غير مباشرة بهذا الموضوع. صح. إلى جانب أنه هي حتحفز بنفس الوقت يعني التحول الرقمي بيرتبط فيه كفاءات جديدة مطلوبة، بيرتبط فيه مفاهيم جديدة مرتبطة بالتحول الرقمي. يعني اليوم الاقتصاد التشاركي واقتصاد الأفراد والذكاء الاصطناعي وإنترنت الأشياء، هذه كلها مفاهيم تيجي مع التحول الرقمي. صح. يعني اليوم بس هلأ مشان هذا يصير في عندك الجزء الفني من بنية تحتية وأنظمة، وهاي في عندك الجزء التشريعي من قوانين وتعليمات وبيئة تشريعية متكاملة، وفي عندك جزء إدارة التغيير. صح. عرفت وهذا كمان مهم جدا. يعني طريقة التفكير، نمط الحياة اليومي، مفاهيم لازم تتغير، ثقافة لازم تتغير، اعتمادية أكبر على الإنترنت لازم تزيد، تشاركية. وهون بنيجي للفرق، ما راح ننجح بدون التشاركية الكاملة مع القطاع الخاص. صح. احنا نضع السياسات والاستراتيجيات والخطط التنفيذية، المنفذ الحقيقي لكل هاي المشاريع هو القطاع الخاص. أكيد. المستفيد النهائي هو القطاع الخاص. الاقتصاد، لما الاقتصاد بينمو، المستفيد شريكنا بالاقتصاد هو القطاع الخاص. شريك الحكومة بالاقتصاد هو القطاع الخاص. صح. وإذا القطاع الخاص تطور ونما، معناته إحنا وفرنا وظائف. وإذا القطاع الخاص تحسن أداؤه، معناته تحسن إيرادات الدولة. وإذا القطاع الخاص كان مرتاح، معناته إحنا قدرنا نجيب استثمارات من برا. صحيح. لأنه المستثمر بحب البيئة المستقرة، بحب النمو، بحب البلد اللي فيها كفاءات ومهارات، أو بحب البلد اللي مستثمرينها مرتاحين فيها. صحيح. فبالتالي الفايدة مترابطة ببعضها. وما في حدا مستفيد وحدا مش مستفيد، الكل رح يستفيد. أكيد 100% معليك. بس هذا طبعا مطلوب. في شغل كتير لازم يصير طبعا، خاصة بما يخص الموارد البشرية والكفاءات المطلوبة للمرحلة القادمة. نعم 100%. هذا بخليني أنتقل على السؤال الثاني أو النقطة الثانية اللي هي أنا حاب أحكي فيها بالاستراتيجية، اللي هو مشروع الشباب والتكنولوجيا والوظائف. هلا هدف هذا المشروع اللي هو تحسين الخدمات الحكومية الرقمية ودعم وتحسين فرص الدخل الممكنة رقميا. راح أترك لك المجال تحكي لنا أكثر عن هذا المشروع والأثر المتوقع منه، بما أنه خصوصا مرتبط بالشباب يعني أكثر. الشباب والتكنولوجيا والوظائف هو برنامج بالتعاون مع أصدقائنا وشركائنا من البنك الدولي. صح. اللي بنشكرهم من خلالكم أكيد على هذا البرنامج العظيم صراحة. هذا البرنامج طبعا غير البنك الدولي، في كمان جهات ودول مانحة مشاركة بهذا البرنامج. موازنة هاي البرنامج مقسمة إلى قرض من جهة ومنح من جهة أخرى. البرنامج له محاور متعددة. المحور الأول هو اللي احنا بنسميه جروجو، نمو الأردن. هذا فيه 3 محاور رئيسية أو 3 محاور فرعية. نعم. الأول دعم الرواتب، اللي احنا بنقدم من خلاله 50% دعم لرواتب الشركات اللي بدهم يعينوا موظفين جداد، وبنستهدف بهاي الوظائف الشباب والصبايا من المحافظات أو من خارج حدود عمان الغربية. اللي احنا بنساهم ب50% من رواتبهم بدون حد أعلى للراتب. فهذا لا يعني مش خريجين جداد فقط، حتى إذا الشركة بدها خبرات متقدمة بيقدروا يعينوا برواتب عالية. بندفع 50% من الراتب بحد أقصى $300,000 أمريكي لكل شركة مستفيدة من هذا البرنامج. في عنا برنامج دعم نمو الشركات، بمعنى إذا شركة بدها تتوسع خارج
المنطقة الجغرافية اللي هي فيها سواء داخل الأردن أو خارج الأردن بيقدروا يحصلوا على 50% من خطة العمل اللي بيقدموها بحد أقصى $100,000 بيقدروا يستفيدوا منها. حلو. والمحور الفرعي الثالث هو الاقتصاد، منصات العمل الحر، الجيج ايكونومي. صح. واحنا بنعرف الوظائف كلها متوجهة عالميا باتجاه الاون ديماند ريسورسز، بمعنى العمل الحر. بالضبط. والعمل الحر لا يعني فقط الأيدي العاملة الماهرة أو الصناعية زي ما بيقولوا. نعم. لا، أصبحت كمان تتعدى ذلك إلى مجالات أخرى، واللي فتح هذا المجال بالبداية هم المبرمجين والمصممين. صح. بما يخص التكنولوجيا، ولكن هلأ أصبحت المحامين والمهندسين والأطباء، فصرنا نشوف جيج ايكونومي بكل القطاعات. ففي جيج ايكونومي بالميديسن، وفي جيج ايكونومي بالتكنولوجي، وفي جيج ايكونومي بالايدي العامله، بسموها السكيلد ليبرز يعني. فهذا المحور الفرعي الأخير بدعم منصات عمل حر، بمعنى تأهيل وخلق منصة للعمل الحر. وهون بدنا الشباب الأردني ينتقل من فكرة الأمان الوظيفي والاستقرار الوظيفي لفكرة الأمان والاستقرار في الدخل الشهري الثابت. وبنعطيه فرصة إنه يشتغل على هذا. وطبعا موضوع الجيج ايكونومي أنا برأيي هذا بينوع الخبرات للشباب. صحيح. بزيد من مهارة الشباب، بزيد من ثقتهم بأنفسهم، بزيد من اعتمادهم على نفسهم، وبزيد من فرصهم، لأنه الجيج بصفي مش بس مختصر إنه يشتغل بوظيفة داخل الأردن، ممكن يشتغل بأمريكا وهو قاعد بالأردن. صحيح. وهذا موجود حاليا. يعني عندنا كتير عدد من الشباب الأردني بيشتغلوا من خلال شركات الإسناد المحلي أو شركات الدعم الفني مع علامات تجارية كبيرة من الأردن، من صح. خلال شركات موجودة داخل الأردن بتقدم خدماتها لشركات عالمية. هذا محور من المحاور. فهذا اللي مسميه جروجو، وهذا فعليا بدعم الشركات ودعم مباشر للشركات. حلو. في عنا محور من المحاور اللي هو الديجي سكيلز، اللي هو برنامج المهارات، وهذا بيهدف لتطوير المهارات حسب الطلب. بمعنى إذا الشركة محتاجة مهارات معينة، إحنا بنتعاقد مع شركات قطاع خاص يوفروا برامج لتأهيل الشباب بناء على المطلوب من الشركات، وهذا لازم يكون ينتهي بالتوظيف. هذا جزء. والجزء الثاني هو المناهج التعليمية في المدارس الحكومية، المهارات الرقمية في المدارس الحكومية، وراح يغطي منهاج جديد من الصف السابع لصف 12 للمهارات الرقمية بشكل خاص. وفي جزئية بالتعاون مع وزارة العمل لخدمة وطن، وهي المهارات الأساسية وليس المهارات المتقدمة بهدف التوظيف، ولكن رفع الكفاءة الخريجين بما يخص المهارات الأساسية. هذا كمان جزء من محور ثاني من محاور البرنامج. في محور خاص بالوصول للأسواق، مساعدة الشركات الأردنية بأنهم يوصلوا لأسواق مستهدفة، بنحددها من خلال استبيانات واستطلاع آراء من الشركات اللي ممكن تستفيد من هذا المشروع، بأمريكا، ببريطانيا، بالسعودية، بالإمارات، بالكويت، بحرين، وين هم بيستهدفوا. في برنامج من خلال وسطاء رح يشتغلوا معنا في هذه الأسواق، اللي يقدروا يفتحوا الباب للشركات الأردنية تكون موجودة بهذه الأسواق. هذا كمان جزء من البرنامج. بنفس الوقت في جزء تاني منه هو استقطاب استثمارات داخل الأردن، أو استقطاب شركات لتيجي تشتغل من داخل الأردن. وفي محور اللي مسميه جوردن سورس، اللي هو نروج للأردن كوجهة للشركات اللي بتحب تعمل بزنس بروسيس اوتسورسينج، أو
IT outsourcing اللي هي خدمات الإسناد المحلي. هذا قطاع عنا نما بشكل كبير بالفترة الأخيرة. صح. من 2018 ل 2020 طلعنا من 3000 وظيفة ل 14000 وظيفة، من إيراد 50 مليون لإيراد 126 مليون. وأنا صراحة كثير مبسوط لما أروح أزور الشركات وأسمع رأي المستفيدين من هذه الشركات، من العلامات التجارية العالمية زي سيسكو، زي أمازون، زي إيمو أبليكيشن. هذول لما بتسمع بقول لك إنه يعني البلد المهارات اللي موجودة فيه ما عم نلاقيها بمكان ثاني. حلو. وقدرتهم على التعلم السريع ما عم نشوفها بمحل ثاني. صح. فإذا إحنا بتاخدنا على فرضا 10 أيام ندرب في مكان، هون بيومين إحنا عم نقدر ندرب. فالفترة التدريب والتأهيل مشان الموظف يبدأ عمله تعتبر الأقصر في المنطقة. والصراحة عم نشوف طلب متزايد على هذا النوع من الخدمات في الأردن. وعنا برنامج كبير لدعم استقطاب إما شركات إسناد محلي عالمية تيجي تشتغل من الأردن وتشغل الكفاءات الأردنية، أو نجيب عقود جديدة للشركات الأردنية اللي بتقدم خدمات الإسناد المحلي لشركات خارج الأردن، أو شركات عالمية تيجي تدير خدمات الإسناد أو الدعم الفني الخاصة فيها من الأردن. واللي هي عنا إحنا طبعا أمازون عم بديروا خدمات خاصة فيهم من الأردن، عندهم تقريبا 1000 موظف، هلا بدهم يطلعوا ل2000 موظف. صح. عنا مايكروسوفت عندهم تقريبا 450 ألف موظف بيخدموا الأردن وغير الأردن. BWC عندهم فريق كبير بيخدم BWC بكل المنطقة العربية. فراح نحاول إنه إحنا ننمو بهذا القطاع. وأخيرا عنا محور التحول الرقمي والتحول الرقمي بالخدمات والمدفوعات. هذا كمان مدعوم من برنامج الشباب تكنولوجيا ووظائف. 100% ما عليك. يعني مشروع إن شاء الله يكون يعني أكيد بعود على الفائدة للشباب إن شاء الله يا رب. أكيد. إن شاء الله. وهلا عشان هيك اتباعا على النقطة اللي حكيتها، هلا بنعرف إنه فئة الشباب بتشكل عدد كبير من المجتمع. وذكرت آخر إحصائية من البنك الدولي عام 2021 إنه البطالة في الأردن صارت نسبتها 50%، وخصوصا ما بين الشباب. وكنا بنعرف إنه انخراط التكنولوجيا في بيئة العمل وبالوظائف تحتاج مهارات عملية عالية. وسؤالي هون، برأيك هل الشباب في المملكة جاهزين لنقلة نوعية في الوظائف؟ وعلى أساسه يعني هل ممكن انخراط مثل هيك يزيد البطالة؟ هلا أنا بس مشان أوضح، البطالة بالأردن ارتفعت ل 23%. رقم 50% misleading، لأنه رقم 50% بالفئة العمرية بين 16 سنة و24 سنة. هي عشان بين الشباب. فبس البطالة in general وصلت، إذا أنا مش غلطان وذاكرتي ما خانتني، 23% بسبب كورونا. كانت 19 صارت 23. متوقع إنه النسبة تزيد، لأنه عدد الخريجين عم بيكون أكبر، وعدد الوظائف اللي بتتوفر بالسوق أقل من عدد الخريجين، فهي بتزايد مش بتناقص يعني. شبابنا جاهز ولا متجاهز؟ بقول لك فئة كبيرة منهم جاهزة، وفئة بدها تجهيز، وفئة ما بعرف إذا مهتمة أو مش مهتمة. فيعني ولكن عم نشوف عم ننظر للموضوع بنظرة إيجابية، وعم نشوف صراحة مشاريع عم بتورجينا إنه القادم للشباب إن شاء الله أحسن وأفضل. عم نشوف شباب متحمسين، عم نشوف شباب قادرين على خلق فرص عملهم الخاصة فيهم. وزي ما قلت لك يعني أفكار جديدة ومفاهيم جديدة زي الاقتصاد التشاركي والاقتصاد الأفراد والريادة والابتكار والإبداع. عم نشوف إنه في كتير ناس عم بيستغلوا هاي الفرصة وعم بيخلقوا فرص عمل خاصة فيهم. عم نشوف الشباب اليوم الفكرة من الموضوع إنه التحول الرقمي والتقدم التكنولوجي المستقبل راح يقضي على وظائف وراح يخلق وظائف من نوع آخر. صحيح. فلازم شبابنا يكونوا جاهزين إنه في وظائف تقليدية راح تنتهي خلاص. صحيح. انتهت.
في إشي منها كثير انتهى. 50% من الوظائف أو المسميات الوظيفية اللي موجودة حاليا متوقع أنها تختفي بالمرحلة القادمة، ولكن سيأتي مكانها مجموعة كبيرة من الوظائف الجديدة بقطاعات مختلفة. يعني اليوم الأردني ما بحب يسوق تاكسي أصفر لأنه تاكسي أصفر، ولكن إذا بتقول له روح على تطبيقات النقل الذكي بتلاقي حوالي 25,000 30,000 أردني بيشتغلوا بهاي التطبيقات. حلو. إذا كان مشروع ريادي بيملكه الشباب الأردني ما عنده مشكلة يبيع على جنب الشارع، بس ما عنده مشكلة يروح يشتغل فيها كموظف، ولكن إذا إله بيقدر يسوي هذا المشروع أكيد. هلأ عاد عم نحكي عن أفكار بسيطة. صح. هلأ إذا بنطلع على المشاريع الريادية بالأردن والأفكار الإبداعية اللي طلعوا فيها شبابنا بالأردن، وقطاع الريادة اللي موجود بالأردن من أكثر القطاعات نمواً بالأردن. صح. عندنا مجموعة كبيرة من المشاريع اللي بدأت بالأردن وانتقلت إلى أكثر من بلد في المنطقة. وقطاع الريادة بالأردن عم بيستقطب استثمارات بشكل متنامي. وكنا بنحكي بقطاع التطبيقات والألعاب الرقمية والألعاب الهواتف المتنقلة. اليوم عم نحكي بالتكنولوجيا المالية، وعم نحكي بالتكنولوجيا الزراعية، وعم نحكي بالتكنولوجيا الطبية وتكنولوجيا النقل. يعني تنوعت خبرات شبابنا بمجال الريادة. واليوم عم نشوف مجموعة كبيرة من الشركات الأردنية الواعدة واللي راح تنتقل من كونها شركات ريادية لتصبح شركات متوسطة، ومن ثم شركات كبيرة بفترات متسارعة. وظيفتنا انه احنا نمكن هذا النمو، وظيفتنا انه احنا نوضح هذه الفرص للشباب بكل مكان في الأردن، ونقول لهم انه انت بتقدر تبدأ مشروعك الخاص. اليوم البطالة، يعني انا كنت بسمع وزير العمل هذاك اليوم بيحكي 50% من الأرقام البطالة توجيهي فما دون. بس يعني توجيهي فما دون لا يعني انه بدون فائدة. هذا ممكن تتنمى مهاراته، ممكن يطور مهارات، ممكن يتعلم، ممكن يتجه نحو التدريب المهني، ممكن يتجه نحو مفاهيم الاقتصاد الجديدة ويشتغل بهذا المجال. مش معناته انه انا ما معي شهادة جامعة فانا غير منتج. صح. لا، الانسان منتج. يعني هلا في كان عندي طفل هذاك اليوم عمره 13 سنة مؤسس شركته الخاصة. هو فوتوشوب، بيشتغل إلاستريشن وفوتوشوب وديزاين وجرافيك ديزاين، وبيعمل كونتنت فيديوهات له لحاله. كان عندنا شاب عمره 17 سنة أنا بتذكر من المشاريع الريادية اللي إحنا دعمناها، عنده تطوير مواقع إلكترونية، وكان فاتح شركته الخاصة على عمر 17 سنة. وكانت شركته يعني عوائدها المالية ممتازة، وبالعكس يعني وصل لمرحلة إنه عمل مسابقة لتطوير المواقع الإلكترونية، وكان يدعم الشركات الفائزة من شركته. ففي قصص عم بتورجينا أمل كبير فيه. هل شبابنا واعي لهذه الفرص؟ بقول لك يعني يمكن درجة الوعي مش كبيرة، ولكن عم بتزيد. صح. احنا رح نحاول انه احنا نزيدها بشكل اسرع بالمرحلة القادمة ان شاء الله. اكيد. ان شاء الله. وانا عشان هيك بدي اروح برضو معك على سؤال له علاقة. هلا اخر حلقة بتسوية ستارت اب كنا مع مرسا، واثبتت وحكينا عن دراسة اثبتتها الويلسون سنتر انه معظم الشباب في الشرق الاوسط، وكانت بالاردن من ضمن هاي الدراسة، انه بفضلوا العمل بالقطاع العام عوضا عن القطاع الخاص. فسؤالي هون، يعني ما أغلب توجه الشباب أو تفضيلهم للقطاع الحكومي رح يشكل عدم توازن في سوق العمل، وممكن يؤدي إلى يعني إعاقة التطور التكنولوجي والإبداع عندهم؟ يعني أنا زمان سألنا سؤال على منصات التواصل الاجتماعي إنه هل بتحب تشتغل بشركة ريادية أنت شريك فيها، ولا وظيفة براتب شهري ثابت؟
أنا انبسطت لما 45% قالوا لا إحنا بنحب نشتغل بشركاتنا الخاصة. وهذا تقدم ممتاز يعني بأسلوب تفكير شبابنا بالأردن. يمكن تكون دراسة مش بدقة الدراسة اللي مرسى حكت عنها. ولكن هي زي ما بيقولوا دراسة تأشيرية بتقول إنه الشباب بدأوا يفهموا أو يستوعبوا مفهوم الريادة. صح. زمان كان من أكتر الأسئلة اللي بيجوا بيسألوني إياها الخريجين الجداد إنه أنا أشتغل بشركة كبيرة ولا أشتغل بشركة ريادية. لكن قصص النجاح اليوم بالشركات الريادية خلتهم يعيدوا التفكير بهذا الموضوع. الشركات الريادية ما بتضلها ريادية. صح. الشركات الريادية بتكبر وانت بتكبر معاها. أشتغل بشركة ريادية وأخذ أسهم بهاي الشركة الريادية، ولا أشتغل بوظيفة واستنى الترفيع كل كم سنة وزيادة الراتب كل كم سنة. كتير من الشباب اللي اشتغلوا بقطاع الريادة نجحوا بقطاع الريادة وحققوا إنجازات كبيرة بقطاع الريادة، وبدأوا يطلعوا شبابنا على هاي التجارب وأصبحوا متحمسين إنهم يعملوا بقطاع الريادة. أصبحوا متحمسين إنهم يكونوا جزء من هذا القطاع وجزء من المشاريع الإنتاجية بهذا القطاع. فأنا أتوقع إنه من هون كم سنة لقدام راح تشوف تغير كبير بنمط التفكير عند الشباب. أكيد. وراح يكون في عندهم هلا بالنهاية أنا عندي قناعة تامة إنه البلد إذا بتتطور فأحد أهم محركات تطور أي بلد بالعالم هي طموح وأحلام شبابها. صح. وشغلهم إنهم يحققوا هذا الطموح وهذا الحلم. الأحلام والطموح رح تتغير من إنه أنا أتخرج من الجامعة وألاقي وظيفة أوكي لشغف، لأنه أنا أطلع من الجامعة وأتخرج وأفتح مشروع. صح. أوكي. أو أكون جزء من مشروع بلش جديد. نمط الحياة عم بتغير. اليوم الإنسان بطبيعته بدور على إنه يبسط حياته. أصبح كثير في فرص لتبسيط حياة الناس، سواء كانت بالنقل أو بالصحة أو بالخدمات الحكومية أو بالتوصيل أو بالشراء أو بالتجارة الإلكترونية أو بالتعليم أو بصناعة المحتوى. فعم نشوف كتير أصبح في فرصة عند الشباب إنهم يوجدوا أفكار إبداعية ومشاريع ريادية ومبتكرة لتبسيط حياة المستخدمين. وهذه مشاريع كلياتها المواطن عنده استعداد يدفع مقابلها، لأنه بالنهاية توفيره راح يكون أكتر. صح. مشاريع الريادية بتشتغل على أنه أنا كنت أحصل على هذا الشيء وأدفع مقابله 10 دنانير، أنا حسوي لك إياها ب5 دنانير، أسرع أسهل وأنت قاعد بالبيت. صح. وبجوز أسوي لك إياها ب12 دينار أوكي، بس أنت تكون مرتاح أكتر. فبالتالي شبابنا راح بس يبدأوا يفهموا هذه المساحة اللي ما بين الخدمات التقليدية بكل القطاعات ومتطلبات المستهلك. ما بين هذول التنتين في فرص كتير لمشاريع جديدة ما راح تضر القطاعات اللي موجودة، ما راح تزيد كلفة على المستفيد، ولكن راح تعمل منفعة اقتصادية للشخص اللي بيطلع بهذه الفكرة. أكيد وأكيد معليك يعني التنوع مهم، يعني الريادة والشركات يعني أنا اللي دائما بقوله البلد اللي فيها تحديات فيها فرص على قد تحديات. صح. صحيح. والبلد اللي ما فيها تحديات أوكي بتكون فرصها أقل بكثير. صح. لأنه ما في تحدي، فيعني صح. فاليوم إحنا بعدنا لسه بأول الطريق، عنا تحديات كبيرة. تحدي البطالة هو من أهم التحديات اللي موجودة. أكيد. ولكن هل هي بطالة حقيقية؟ يعني هل البطالة اللي موجودة عنا بطالة حقيقية؟ إذا النجار مش أردني، والحداد مش أردني، والميكانيكي مش أردني، والمقاول مش أردني. عنا عشرات الآلاف بقطاع المقاولات من العمالة غير الأردنية. عشرات الآلاف من التصاريح
الزراعة، لعمال غير أردنيين، بقطاع الهوسبيتاليتي، فنادق ومطاعم، عنا عدد كبير من غير الأردنيين العاملين بهذا القطاع. بالمهن الحرفية عنا عدد مخيف من الغير الأردنيين العاملين بهذا القطاع. صح. احنا اليوم يعني هذاك اليوم كنا بالجنوب، اوكي، ما فيش مخبز او ما فيش حدا يشتغل بمخبز أردني، يعني غير أردنيين اللي بيعملوا الخبز في قرى ما فيها مخبز، يعني بيجيبوا الخبز من القرى المجاورة. لأنه ما بدهم يشتغلوا بهذه المصلحة. هلا ما بدهم يشتغلوا، يعني ما تعودوا، يعني هي مش انه والله هو متكبر على هاي الشغلة ولا مش عجبته هاي الشغلة، ولكن هو ما شاف الفايدة من هاي الشغلة. صح. عرفت؟ صح. يعني لازم يشوفوا الفائدة الاقتصادية من انك انت تروح بهذا التوجه. اليوم عم نشوف مهندسين عم بيأسسوا شركات للمهن الحرفية وعم بيديروها وعم بيشتغلوا بإيدهم. عم نشوف طلبة جامعات عم بيتركوا التخصص اللي هم درسوا فيه، عم بروحوا عم بيتعلموا مهنة. في أصدقاء بعرفهم تركوا شغلهم، استقالوا من شغلهم، عم بيشتغلوا بنجارة. عم بيشتغلوا بس بكرياتيف فرنتشر، يعني مش ودخلها ممتاز بالنسبة لهم، لأنه الموضوع مش إنه أنا نجار. صح. موضوع إيش عم موضوع بعمل. إنه أنا فنان بالنجارة. صح. صح. عرفت كيف؟ صح. إنه أنا عم بعمل أشياء الناس بتستفيد منها والناس عم بدفعوا مقابل هذا الشيء. فموضوع البطالة بده دراسة أكتر، يعني الموضوع مش رقم. البطالة مش نسبة. عرفت كيف؟ عقلية أكتر. البطالة ثقافة مرات بتكون بدها تتغير. البطالة مرات توجهات بدها تتغير، مرات بدها قناعات تتغير، مرات بدها أسلوب تفكير يتغير. كل قطاع من القطاعات الموجودة بالأردن فيها فرص للأردنيين وفيها فرص للشباب الأردني، وأنا عم بشوف شباب عم بيغيروا هذا النمط. عم بشوف شباب بتوجهوا بطريقة أو بأخرى بعيدا عن مشاريع التكنولوجية واللي هي مبدعة عنا بالأردن. يعني مشاريع التكنولوجية مش عم بحاول أحكي عنها لأنها بعتبرها ناضجة وماشية. ولكن المشاريع اللي قد تحتاج مهارات رقمية ولكنها مش مشاريع رقمية ولا ريادة رقمية، عم بشوف شباب بيشتغلوا بالزراعة مبدعين. مشاريع بعجلون ومشاريع بالجنوب ومشاريع بعمان. عم نشوف شباب بيشتغلوا بالتوصيل وقطاع التوصيل وأسسوا شركات يعني احنا مطلعين تقريبا 20,000 تصريح لأكثر من، يمكن إذا بدي أعدهم 30 أو 35 شركة بيعملوا بمجال التوصيل. واو. بحالها. وشركات ريادية، يعني شركات أسسوها شباب أردنيين من الصفر. لأنه إحنا عم نطلع على تكنولوجيا التوصيل، مش على التوصيل نفسه. صح. يعني وجود الإنترنت واعتماد الناس على الإنترنت وفر لهم فرصة أنهم يشتغلوا بالتوصيل بس من خلال منصات. صح. من خلال تطبيقات. وهذا ساعدهم على أنهم يخلقوا فرص عمل لأنفسهم ولغيرهم كمان. يعني في شركات صغيرة وبعدها لسه يعني من 2 أو 3 مؤسسة بس فيها 300 موظف و400 موظف. أكيد. فاليوم الفكرة أنه يعني ما بحب أطلع على البطالة كنسبة. بحب أطلع عليها كثقافة. يعني بالضبط أنه هل ممكن انه هاي النسبة تنزل بشكل كبير؟ ممكن. انا بقول لك انه هاي النسبة بسهولة، اوكي، بديش اقول بسهولة لانه يعني اذا قلت بسهولة يعني عم بصغر المشكلة. هي مشكلة انه الشباب عاطل عن العمل، مشكلة كبيرة. ولكن هل هي مشكلة مستحيل حلها؟ انا بقول لا، مش مستحيل حلها. أكيد. سهل حلها اكيد. يعني بناء على اللي حكيته مع عليك وعلى يعني على المشاريع الريادية وعلى التكنولوجيا، ايش برأيك المعوقات اللي بتواجه او اهم المعوقات اللي تواجه ريادة الاعمال هلا؟ يعني من اهم المعوقات هي لشبابنا احنا قدرتهم على انهم ينمو بشكل سريع. ليه؟ لأنه السوق صغير. صح. فالسوق الأردني يعتبر سوق صغير، سواء كان بعدد الناس أو بالقوة الشرائية
أو حتى باعتمادية الناس على التكنولوجيا. بتعرف إحنا عمان يعني عمان لا تمثل المملكة كلها. صح. يعني بالقرى ما بيحتاجوا الحلول اللي موجودة بعمان من توصيل ولا ديليفري ولا خدمات اللي بيقدموها كثير من التطبيقات. صح. بدك تروح على برا عمان بمشاريع مختلفة، بأفكار مختلفة، بتطبيقات مختلفة. عندهم مشكلة مشاريعنا بالتمويل، عندهم مشكلة بالدخول للأسواق جديدة لأنه بحكم السوق تبعهم صغير، صح. لازم يوسعوا، بدهم أسواق أكبر. نعم. فعندهم مشكلة بالوصول لهاي الأسواق. عندهم مشكلة كان ويمكن لازال موجودة باستقطاب المهارات المطلوبة لهم وفترة التدريب الخاصة فيها، وهذا اللي احنا عم نحاول نغطيه من خلال برنامج المهارات. إنه احنا نوفر لهم المهارات مدربة جاهزة، ففترة التأهيل هاي بيتغلب عليها. التمويل حاولنا نوفر لهم إياه من خلال جروجو، إنهم بيقدروا ياخدوا تمويل وبيقدروا يصرفوا على حالهم، وراح نساعدهم بالدخول للأسواق. هلأ بالنهاية كمان بهمهم البيئة التشريعية. صحيح. يعني هل هي ممكنة للمشاريع الريادية؟ هلأ في مشاريع ريادية ممكن تنجح محليا، يمكن ما لها فرصة تكبر إقليميا وعالميا، بس بتنجح محليا وبتوفر دخل ثابت ومستمر وبنمو بشكل كبير. بس ما بتكون هاي الفكرة مثلا قابلة إنها تروح على أسواق على التوسيع، بتكون خصوصا هذا موجود. هذا الكلام موجود وشايفينه. ولكن تطلع على من جهة تانية في مشاريع كثير عندها القدرة أنها تطلع على أسواق خارج الأردن، وعندها القدرة تروح لشركات عالمية. أنا برأيي عندنا مجموعة من الشركات الأردنية اللي عندهم قدرة تونيكورن يعني بمعنى أنهم يوصلوا تقييم $1,000,000,000. صحيح. حلو معاليك. هلا بدي أطلب منك قبل ما ننهي حلقتنا اليوم، بدي أطلب منك straight up words of wisdom لكل ريادي عم يسمعك، كل الشباب اللي عم يسمعوك، شو حاب تحكي لهم؟ يعني أنا عندي أشياء أنا يعني مقتنع فيها، بحبها يعني وبرددها باستمرار. من أهمها إنه النجاح ما بيحتاج شرح، بس بنفس الوقت الفشل ما بده حجة غياب. فالنجاح نجاح والفشل فشل. فالإنسان ما يدور على حجة الغياب، الإنسان يسعى للنجاح، أوكي، وإذا فشل يجرب مرة ثانية. صح. فما يستسلم. بحب كتير إشي حكى غاندي، قال إنه السعادة الحقيقية إنه لما الإنسان اللي بشعر فيه واللي بيفكر فيه يكون متجانس متناسق مع بعضه، ما يتعارض مع نفسه الإنسان. صح. فأنا شو بحس وشو بفكر هو نفسه اللي أنا بحكي. فما فيش خلاف. عشان هيك بكون مرتاح آخر النهار لما أنام. وجاك ما مع كل تجربته اللي هو هذا يعني يعتبر قائد حديث يعني بقطاع الأعمال. صح. لما طلبت منه يكتب نصيحة لأولادي كانت نصيحته يعني إنه ما تستسلموا أبدا. وهذا هو بالنهاية إنه الإنسان ما لازم يستسلم أبدا. صح. الإنسان خلق ليسعى. وربنا قال اسعى يا عبدي وأنا بسعى معك. أكيد. ولكن اقعد يا عبدي خليك قاعد. تمام عليك. شكرا كثير على هالمقابلة الحلوة. شكرا لكم ويعطيك ألف عافية، غلبناك معنا أبدا. وبالتوفيق إن شاء الله. يعطيكم العافية. شكرا لكم جمهورنا العزيز. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وريت للحلقة، وتابعوا قناتنا على يوتيوب إذا حابين تحضروها للحلقة. ولقانا معاكم بالحلقة الجاي من The Straight Up Startup.